السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم يا شباب مع فيديو جديد وشرح جديد. النهاردة ميعادنا مع موضوع يعني هيقابل ناس كتير قوي من مستخدمين جهاز سامسونج جالاكسي A71. الموبايل دوت أول ما بنبدأ نفتحه لأول مرة أو بتتعمل له إعادة ضبط مصنع أو كده، بيقابلنا مشكلة إن هي المفروض معروف جدا إن زر الباور اللي هو ده لما بتدوس عليه باستمرار بيقفل الجهاز او يفتحه، بيطلع لك قائمه اعاده التشغيل او قفل الجهاز. لكن في الحاله ديت احنا بنلاقي ان الجهاز بيطلع بالشكل ده. بصوا كده، انا دوست باستمرار اهو اتفتح ايه؟ حاجه اسمها بيكس باي. في حاجه كده تطبيق كده اسمه بيكس باي، لما بدوس باستمرار عشان اقفل الجهاز بيفتح لنا بالشكل ده. فاحنا هنحل الموضوع دوت. انا قابلتني المشكله دي اول ما جبت الجهاز او اول ما فتحته. اما باجي اعمله ضبط مصنع برضو او كده بتقابلني نفس الموضوع. لازم اعيد تخصيص زرار الباور ده بحيث ان هو يديني قائمه التشغيل او اغلاق الجهاز. هنعمل الكلام ده ازاي؟ هنعمله مع بعض دلوقتي ان شاء الله. اول حاجه هننزل كده ونفتح الضبط. بعد ما نفتح الضبط هننزل تحت شويه كده على حاجة اسمها الميزات المتقدمة. زي ما انتم شايفين كده، الميزات المتقدمة. هنلاقي اول اختيار فوق خالص اللي هو اسمه المفتاح الجانبي. لو دوسنا عليه كده هنلاقي التخصيص بتاع المفتاح الجانبي اهو يا شباب. لو هتضغط مرتين ولو هتضغط باستمرار. لو هتضغط مرتين على الجهاز، على الزرار اللي هو الجانبي ده اللي هو زر الباور، المفروض انه متخصص هنا على تشغيل سريع للكاميرا، وممكن تعيد تخصيصه. لو ضغطت على فتح بيكس باي هيخصصه كده لو ضغطت مرتين، او فتح التطبيق هتخصص طبعا تطبيق معين. لكن احنا دلوقتي مع مشكله البيكس باي. هو دلوقتي مظبوط زي ما انتم شايفين اهو، الضغط مع الاستمرار. لو دوسنا باستمرار كده اهو بيقوم طالع البيكس باي اللي احنا بنقول عليه ده. فاحنا عايزين نعيد التخصيص بتاعه، هندوس على قائمه ايقاف التشغيل، هنعلم على ده. تمام. بعد ما بنعمل كده شوفوا لما بندوس باستمرار بتطلع لنا قائمه التشغيل والاغلاق بتاعه الجهاز عادي جدا. فدي الموضوع بيقابلنا مع لما بتعمل ضبط مصنع او بتفتح الجهاز لاول مره. الناس اللي شاريه الجهاز لاول مره هتقابل الموضوع ده. فحبيت ان انا برضو اشرح الموضوع دوت عشان هو يعني للي ما ياخدش باله ممكن ما يعني يبقى عامل له مشكله. يعني ان طبيعي ان انا بطفي الجهاز من زرار الباور اللي هو ده معروف اسمه زر الباور، لكن هو ممكن يتخصص لحاجه تانية زي ما انتم شايفين. انك تقدر تخصصه لو ضغطت عليه مرتين زي ما احنا هنعمل كده. بصوا كده، ضغطنا مرتين بيفتح الكاميرا زي ما انتم شايفين يا شباب، بيفتح كاميرا الجهاز. تمام. هو متخصص على كده. لو انت خصصته لفتح البيكس باي هنخصص كده، هندوس بس ضغطتين اتنين ورا بعض فتح البيكس باي زي ما كان بيفتح من ضغطه مع الاستمرار. يبقى المفتاح الجانبي ده هو ده اللي عليه التخصيص يا شباب. زي ما انت حابب. لو عايز تفتح بقى تطبيق مثلا، لو دوست هنا كده هيطلع لك كل التطبيقات. انك انت محتاج تطبيق معين بتستخدمه بكثافه يعني او بكميه كبيره، فانت بتحتاج ان انت توصل له بسرعه بدل ما تدخل على التطبيقات. فبيفتح لك القائمه دي زي ما انتم شايفين. لو دوست على فتح التطبيق دي، علمت على فتح التطبيق دي كده، هيقوم فاتح لك التطبيقات كلها. التطبيق اللي انت هتختاره زي الاستوديو مثلا، خلاص لو انت ضغطت مرتين هيفتح لك الاستوديو. يعني لو دوسنا تاني كده وخصصنا اي حاجه تانية اهوت علامه الترس دي، هنقول مثلا التطبيق آية ده مثلا، خلاص انا كده خصصت لو ضغطت مرتين على الزرار بتاع الباور ده هيفتح لي التطبيق اللي هو اسمه آية ده كده اهو. شوف يا شباب، فتح تطبيق آية خلاص. ده الطريقة بتاعة تخصيص الزر الجانبي اللي هو ده، واللي ممكن يكون قابل ناس كتير اكيد. فيعني ده كان فيديو النهاردة، واتمنى الناس تكون استفادت منه. واي سؤال انا تحت امركم طبعا في التعليقات. بشكركم ونتقابل ان شاء الله مع الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.